السلام عليكم مشاهدين ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. تمنيتكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحيحه جيدة نتوما وعائلتكم ووليداتكم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو طنجيه. كما كتشوفوا عندي الكتف، هانتوما شوفوا تبارك الله، وانتم تقدروا ديروها باي حاجة الا ما كانش اللحم بحال دابا تصاوبوها حتى بالدجاج، ها كتجي زوينة ومعلكه، كتجي غزاله. وتبعوني من الاول حتى الاخر وغادي نصوبوها كاملين وكنتعلموا حنا كاملين كما كتشوفوا. هانتوما دابا غادي نقطع الكتف، غادي نقطعو طريفات، نتوما تقطعوه كما عجبكم. وغادي نشدوه كما كتشوفوا هنايا غادي نقطعو كما كتشوفوا هانتوما، تقطع هكا طريفات. عندي الكمون كنصهدوه شوية في المقله، عندي الثومه، عندي الحامض مصير، عندي السمن، عندي الزيت، هانتوما حتى هو اللحم هانتوما كما كتشوفوا مقطع، عندي كاس ديال الماء فيه الخرقوم الزعفران شعره كما كتشوفوا معايا. هانتوما شوفوا ها المقادير كاملة. وعندي الزيت 4 كاس ديال الزيت، والكمون كيكون حبوب ما كيكونش مدقوق. حنا دابا كنشدوه كنديروه في الكوكوط بحال هادشي، كنستفوه هانتوما كنستفوه بحال هكا طايفات، وغادي نلوحو عليه الحامض مصير. عندي انا الحامض مصير، اي حامض مصير، انا عندي البلدي صوبه على يديا. الثومه عندي واحد الراس كامل هانتوما لحتو هكايا غير في الصوص، ما دقيتو ما دقيتش ما قطعتو ما ولا درتو هكايا في الصوص كما كتشوفوا. ها هو الكمون ملي كيتصهد كيجي كامل هكايا، كتبقاو تحتوه غير هكا شوية بيديكم كديروه كما كتشوفوا من الفوق. ها هو هذاك البلدي، الكمون البلدي راه كيجي غزال، كتجي معلكه غزاله كما كتشوفوا. السمن حتى هو مصوبه على يديا، هو زوين دابا كلشي كيتباع. وكما كتشوفوا كاس ديال الماء فيه كما وفيه الزعفران شعره، كاس اللاروب ديال مع ماش بزاف ديال زيت العود. احنا دابا كنقفلوا عليها الكوكوط، كنقفلوا عليها هكايا وكنديروها حتى كتصفى. ملي كنشوفوها صفات كنقتلوا عليها البوطه، كنشدوا البوطه بحال دابا وكنقتلوا لهداك سميتو، كنديروا العافية قليله باش كطيب لنا على خاطرها. هانتوما دابا ملي كتشوفوها هكا كتوليو تسدوا عليها. هانتوما شوفوا دابا حليتها انا صفيها هكايا هاد المريقه هكا، دابا غنولي نسد عليها حتى تتعسل مزيان. هي دابا طابت، انا حطيتها كما كتشوفوا. شوفوا تبارك الله كي كتجي معلكه غزاله. هانتوما انا دابا غادي نحطها هنا، كنحطها في الطبسيل. ها كتجي تبارك الله، كتجي ما تشبعوش منها، ها كتجي سريعة وكتجي زوينة وكتجي فيها واحد البنه تبارك الله غزاله، ها تستاهل التجربة. كما كتشوفوا تبارك الله هانتوما غير في الحطه ديالها كيفاش كيبان اللحم، كيبان طايب مزيان حتى كتهزوا العظم كتشوفوه هكا هارب على اللحم، هو كيبان كلشي. هانتوما كتشوفوه كلشي كيبان عاطي النظرة ديالو كيفاش كتبان التعليكه ديالو تبارك الله. شوفوا هانتوما كنهديها للمشاهدين ديالي كاملين وتستاهل التجربة. وكما كتشوفوا ما تنساونيش من les لايكات ديالكم، من ال partage ديالكم، وشكرا لكم على المشاهدة ديالكم كاملين، وكنسلم عليكم كاملين مشاهدين ديالي، وشكرا لكم بزاف بزاف، وكنشكركم هذا المنبر، كنشكركم كاملين المشاهدين ديالي، وتستاهلوها كاملين يا احلى مشاهدين ديالي. كنتمنى لكم الخير والسعادة داخل وخارج الوطن. وكما كتشوفوا شوفوا تبارك الله كي كتجي، راها كتجي غزاله وكتجي سريعة. وكطيب وكتجي معلكه، ولا طيبتوها على يديكم وكتعرفوا شنو كليتو تبارك الله. كتجي داك المذاق ديال كسميتو ديال الكمون، ديال السمن، ديال كسميتو الحامض البلدي، ديال تبارك الله الزعفران شعره. كما كتشوفوا شوفوا تبارك الله كي كتجي غزاله، ما تشبعوش منها، كما كنقول لكم وتستاهل تجربه مرة واحدة اخرى وغادي تشكروني عليها. وحنا دابا تبارك الله كنتعلموا كاملين، ومازال ان شاء الله غنعطيكم شحال من حاجة ان شاء الله غادي نصوبوها كاملين، وكنصوبوا شوية بشوية، ما كنبغيش نعطي كلشي داكشي باش كنتعلموا كاملين. وتبارك الله وحنا مستمرين في المسيرة ديالنا. وكما قلت لكم كنشكركم كاملين احلى مشاهدين ديالي. وشوفوها نتوما تبارك الله كتجي ديك المريقه ديالها معسله وغزاله. ها نتوما شوفوا تبارك الله كيفاش كنحطوها، ها نتوما وكنقدموها للناس العزاز بحالكم. شوفوا ها نتوما، شوفوا تبارك الله المريقه ديالها كي معسله، ها نتوما كي الذهب تبارك الله. غنشهيكم باش تصاوبوها. راه اللي ما عندوش اللحم وبغى يصاوبها بالدجاج نفس المقادير بفروج، وفروج يكون داك الفروج اللي كيكون بحال دابا عاقد وكتكون اللحم عاقده. شوفوا تبارك الله ها نتوما، شوفوا كي طايبه، ها نتوما شوفوا تبارك الله، ها نتوما شوفوا تبارك الله، شفتوا اللحم كي كيمشي تبارك الله طايبه غزاله. وشكرا لكم بزاف بزاف. وها نتوما كنقدمها لكم بالصحة والراحه، كنتمنى تنال من الاعجاب ديالكم. وها نتوما عقبال عاوتاني ان شاء الله شي طبق الجاي ان شاء الله باذن الله. شوفوها نتوما تبارك الله كي دايرة ما شاء الله. كنتمنى لكم الخير والسعادة كاملين المشاهدين ديالي، وكنسلم على صحاباتي في المسجد، كنسلم على خارج الوطن، كنسلم على العائلة ديالي، كنسلم على الجيران ديالي. وها نتوما كنهديها لكم كاملين يا احلى مشاهدين ديالي. ها هي بالصحة والراحه، وشكرا على المشاهدة ديالكم بزاف بزاف يا احلى مشاهدين.